أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا له ما في السماوات وما في الأرض وما تحت السماء وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر الله لا إله إلا هو له بسم الله الرحمن الرحيم
إلا تذكرة لمن يخشى بسم الله الرحمن الرحيم ما له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وهل أتاك حديث موسى إذ
فقال لأهلهم أو أجد على أو أجد على وأنا اخترتك فاستمع لما إن الساعة آتية أكاد أخفيها
واضمم يديك إلى واضمم يديك إلى واضمم يديك اذهب إلى
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أشدد به أزري هارون أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك هارون أخي هارون أشدد به أزري وأشركه في بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى
ولسوف يحييك ربك فترضى والضحى والليل إذا ودعك ربك ولسوف يعطيك ربك ووجدك ووجدك
أما اليتيم فأما اليتيم وأما نعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث نشرح لك صدرك وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك